مرحبا بكم معايا في قناتي مطبخ ومنوعات كاتيا. اليوم رانا رايحين نديرو تكمله للفيديوهات السابقه تاع قائمه جهاز العروس اللي ما رايحين نديرو الجزء الثالث. وهذا الجزء كاين الاخت مشتركه واسمها كيندا هدى. مرحبا بك معايا في قناتي ومرحبا بكامل المشتركين الجدد وحتى اللي ماشي مشتركين. مالكم غير تشتركوا في القناه بالضغط على زر صابوني وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. نعاودو نولو الاخت الكريمه ولا المشتركه كيندا هدى قالت لي ديري لي كوسميتيك والحوايج تاع الحمام والماكياج اللي تديهم العروسه. نقول لك على عيني وعلى راسي، بصح سمحي لي برك نكمل برك جوغ نكمل على حساب الجهاز كيفاش راني مرتباتو. بصح اليوم ندير لك باذن الله معاه لوازم الحمام. نبداو بالفيديو تاع نهار اليوم. ما تنساوش برك تدعموني بلايك وتشتركوا في القناه بالضغط على زر صابوني وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، كل ما هو جديد في القناه ديالي، وايضا تبارطاجيوه باش تكبر القناه ويستفاد منه الاخرين. نبداو بتكمله الجزء الثالث تاع جهازنا. بسم الله. كما راكم تشوفوا ستيلو تبدل لا خاطرش تسيزا خلاص جات صاحبتي تحب لي ستيلو غوز داتو خلات لي هاد التفتوف، معليش لا علينا. بسم الله. دوكا قلت لكم الجزء الثالث تاع جهاز العروس ديالنا. بسم الله. كيما دوكا الجزء الثالث راهو راح يكون على الحوايج تاع الخرجه اللي تخرج بهم جو العروسه كي تجي خارجه، ما اللي ماشي خدامه تقدر تديه هكذا. جو قلت لكم ماشي شرط تقيدوا بلو نومبر تاع لي فيتمون انا حنديهم، عدد الملابس اللي انا رايحه نديهم. نبداو بالحوايج تاع الخرجه تاع الشتاء، لي فيتمون سورتير بور ليفير. بسم الله. انا رايحه ندي 3 سراول، راني كاتبت لكم جو فرونسي عرب عربيه تاعنا ماشي مدبلجه، ماشي تاع الفيلم المكسيكا. عندي 3 بنطالون، 3 سراول، 3 لي شوميس، 3 لي بوت، 3 لي ساك. قلت لكم ماشي شرط تتقيدوا بنفس العدد اللي راني رايحه نديهم. جو كيما لي ساك راهم رخاص بالبزاف، كاين واحد يبيع فيهم 1000 دينار. جو كاين شابين وكاين هذوك تاع كلاس لازم تروحوا بهم زعما يكون عندكم سورتو اللي تلبس كلاسيك. كاين بزاف هذوك دي ساك يجوا هذوك واقفين بزاف شابين، تلقاهم 180 190 نديكم عنده يبيع ثاني بزاف فيه الشابين. جو رانا ندوز دائما على الحوانت اللي يبيعوا حاجه رخيصه او ميم طون حاجه مليحه وتشد وتكون بريزونطابل. ندي تاني 2 لي مونطو، ماشي شتا كومبلي وانتوما جوزتوها بمونطو واحد. جو كي تكون عندكم زعما كي تصب بزاف الشتا ولا بارابلوي نسيتوه ولا كي تشمخو يا تغسلوه يدخلوه ينشف بيان. سما عندكم حاجه راكم رايحين ترومبلاسيو بها هذاك المونطو اللي تشمخ لكم. حندي فيستا طويله و2 لي فيست قصار. حندي باسكيت سامبل هذيك حذاء رياضي، جوغ كي تحبوا تلبسوا حاجه تكونوا عيانين ولا تلبسوا باسكيت هذيك. لي شوسور كلاسيك حندي 1 ولا 2 كي تلبسوا حاجه تاع كلاسيك ولا تديروها بهم مليح في الربيع، سورتو في الربيع تلبسوا فيستا تاع كلاسيك، بنطالون جين، شوميز، ومن تحت هذاك الصباط وصاك شباب. حندي 4 لي شال وحندي 3 لي روب تاع الشتا راهم كاينين يجوا هادوك طوال كامل وتزيدوا لهم فيستا قصيره. هادو بالنسبه لي ماشي متحجبين، واللي متحجبين ينجموا يديروا لهم هادوك لي فيست طوال، يخيروا لها فيستا طويله ولا حبيتو تدوا لي غوب. بصح انا ما حاش ندي هادوك تاع بيزو ما نحبهمش، هادوك اللي يبينوا كامل لاطاي ما نحبهمش. حندي كاين هادوك اللي يتباعوا كيما هادوك تاع الكروشي اللي تخدموا بالكروشي، الصوف هذاك اللي تخدموهم بلي زيغوي، هادوك يجي بزاف هايلين. شفتهم كيما في الفير ميليتير ولا يجوا كامل طوال حتى لتحت وماشي مزيرين، حتى كي تلبسوهم يجوا ماشي هادوك اللي يفصلوكم كامل. وحنزيد معاها 3 جيلي، حتى هذيك لا روب تقدروا تلبسوا لها دي جيلي. انا مانيش حنديهم كامل تاع الصوف هادوك لي روب نوع. لي جيلي حندي 3 كي يدخل الربيع ولا نلبسهم، ولا نقدر تاني نلبس من الداخل تريكو سخون ومن فوق نزيد له جيلي. حندي 3 بول 3 تريكو عفوا 5 مانيش نشوف مليح 5 تريكوات باسكو كون دارت لها 3 بعد عاودت موديفيتها. 5 لي بول بيان سور لي موديل ما يكونوش كيف حتى لي كولور ما يكونوش كيف. وحندي بلوزون كوير فيستا تاع كوير تكون سواء قصيره سواء طويله. انا نحب نديرها قصيره ما نحبش نديرها طويله بزاف. هنا كملنا الحوايج تاعنا تاع الشتاء تاع الخرجه. نروحوا للحوايج تاع الصيف. هامليك راني كاتبه بور ليتي
عندي 3 صندالات 3 صندال 5 بونطالون اون جين، 5 سراول تاع الجين. ماشي شرط تقيدوا بالعدد باسكو انا نخدم على بها لازم ندي هكا تبدلوا. حنا لي بونطالون تاع الجين جو ماشي لازم حتى تشروهم لجهازكم باش تدوهم، نتوما راكو ديجا من دوك راكو تلبسوا، وماشي هذوك اللي رشاو تمتم تقدروا تنجموا تدوهم في جهازكم. كيما انا 3 راني زوج راني منحيتهم، نزيد لهم غير 3 ولا نزيد 4 والله ما على بالي. 10 لي شيميز، كان يقول لي 10 لي شيميز راكي رايحه تهاجري، كاين يقول لك راكي رايحه تهاجري ولا راكي رايحه. 10 لي شيميز علاه الصيف تبدلوا العرق حاشاكم. حتى هذيك انا ما نحمش روحي جو مالغري كو ما عنديش هذيك الاخرى تاع العرق. دوك نوريكم واحد لاكريم ان شاء الله في الفيديو الجاي تاع نيفيا، كي تحطوها ما تعرقوش. اون بليس دو سا كي ديروا هذاك ستيك، كي تزيدوا عليها ستيك ما حاش تعرقوا، هذاك يبين لكم هذاك العرق ديالكم، وحتى ما راكمش رايحين تعرقوا كامل. بصح انا نفضل نحب نبدل لي شوميز سورتو في الصيف ريحه العرق، وماشي دائما تلبسوا بهذاك الشوميز في الصيف، لا خاطرش كي تلبسوا شوميز وحده 2 جور ولا 3 جور راهي رايحه دير لكم هذيك الاسويدات تحت الابطين ديالكم. ولا حبيتوا ندير لكم وصفه اللي تنحي السواد خلوه لي في كومونتير، خلوا لي كومونتير ديالكم اسكو يعجبوكم هاد الوصفات ولا لا، نحطها لكم تاني ما فيش مشكل، راني تحت الامر ديالكم. زوج لي كيمونو هذوك اللي جايين لي كيمونو، سوا حبيتوا تشرو واحد افلور وواحد سامبل، سورتو الافلور راهو دارج، ماشي تشرو داك الافلور تقولش جنان راهو يتمشى ولا لاهور. خيروا هذوك لي غوز هذوك يكونوا صغار ماشي دوك اللي يكونوا كبار، باسكو كي يكونوا كبار تحسوا روحكم راكم في جاردن ديسي. زوج لي كيمونو، وعندي 4 لي بول سون مونش، سما لي كيمونو هذوك لي كيمونو راهم رايحين يجوا سوا بلي مونش لون ولا حيجوا 3 كار. انا نفضل باش ما يجونيش زور يخ على زور باش ما يجونيش جوغ سخانه، نلبس لهم داخل هذوك لي تيشيرت 4 بول سون مونش هكذا شابين، يكونوا بزاف شابين هكذا كولوري ولا، ونكاسيهم بهاد زوج لي كيمونو. ندي زوج لي صندال كومبونسي بيان سور، معاهم 2 روب. لي روب ما حاش نشرط عليكم شحال تدو. لي تيشيرت تريكوات تاع الداخل كنت نسيتهم في الملابس الداخليه، بصح لي تيشيرت لازم تدو، واش راكم قادرين ادو. راهم يتباعوا من 20 25، نديكم انهم يتباعوا بزاف بيان. وهذوك تاع الكوطه ماشي دوك تاع النيله، لاخاطش هذوك يهيجوا اللحم ديالكم جو تجيكم لاليرجي منهم، لاخاطش جايين تاع النيله. عندي 2 بوشيت امان هذوك اللي تشدوا في اليد، وزوج ساك بوشيت هذوك اللي ترفدوهم من جهه برك، ولي زاكسيسوار بيان سور. لي زاكسيسوار ما نقدرش نقول لكم هذوك ماشي دائما تلبس، هذوك اللي بيجو يكونوا شابين سامبل، سلسله رقيقه مع مناكش صغار هكذا، دي بتي فانتيزي هذوك. وشرط انكم كي تلبسوا لي بيجو ديالكم ولا المناكش ديالكم هذوك لي بوك اللي يكونوا طوال بزاف في الودن تاعكم حاشاكم في ودنيكم، ما تديوش سلسله معاهم لاخاطش ما يجيش باسكو جو ترو شارجي. بعد ما كملنا لي فيتمون تاع الشتاء وتاع الصيف اللي تخرج بهم العروس، واش نديرو دوكا؟ نروحو لوازم الحمام. بسم الله. هنا دوكا رانا في لوازم الاستحمام، هذا الخاص بالاخت كيندا هدى. راني درت لك لوازم الاستحمام ولا تاع الحمام على حساب واش طلبتي لي الاخت الغاليه، وانتم تاني واش حبيتوا اخواتي ولا اعزائي المشتركات واش حبيتوا قولوا لي نحط لكم. راني كاتبه كيما راكم تشوفوا هنا لوازم الاستحمام تاع لادوش اللي تديهم العروسه ديالها. راني كاتبه كيما راكم تشوفوا راني مقسمه بالنسبه ليا والزوج ديالكم. ما تنسوش بلي راكم رايحين تدولو سورتي دبان في ليله الدخله، جو تشروه له تديه له هو وزربيه تاع صلاه ومصحف. دوك انا راني رايحه نضيفو معاهم، وبيان سور كي يجيكم ضيف تعطولو، مش ما راكمش رايحين تعطولو لي سيرفييت ديالكم، راكم رايحين تمدولو ابدا السرابت ديالكم. اشرو زوج طوال هذوك طوال كبار وزوج صغار للوجه ولا هذاك تاع باش يلمو بهم شعرهم. بسم الله نبداو. اني كاتبه زوج لي سورتي دبان، واحد يكون قصير واحد يكون طويل. هذاك طويل تدوه في ليله الدخله، وهذاك القصير دوه تاع دائما. تحبوا تدو واحد طويل تنجموا بصح تشريو كيفاش تبدلو. عندي 2 غراند سيرفييت بور لو كور، هادوك
المناشف ولا السرابت الكبار تاع الكور ديالكم. بون سورتي دبان راهي رايحه تجي فيه هذيك البليغه حاشاكم حاشا السامعين تاع اللي تمشي تاع الحمام، حيجي فيه سورتي دبان بيان سور، سربيته كبيره وسربيته صغيره. حنزيد معها دو غروند سيرفييت يكونوا زوج بور لي شوفو، زوج صغار. وهذوك اللي يديروا كاين بزاف اللي يديروا صبيغه جوغ يحبوا يصبغوا شعرهم، من الافضل انهم يدوا وحده تكون سوا في النوار سوا في المارون سوا في البلو فونسي، باش كي يغسلوا الصبيغه ديالهم وجوغ شتي الصبيغه حتى تغسلوها كاين اللي تقعد لهم بزاف، كي يمسحوا هادوك حتى كي يطاشيوها جوغ ما تغيدهمش، يغسلوها اشاك فوا تروح لهم هذيك الصبيغه منها، او ميم طون يقعدوا السرابت الاخرين اجدد. حندي معاها زوج، قلت لكم زوج كبار مع زوج صغار. حندير 4 بنيقات. البنيقه هذيك كاين بزاف ما عرفتش كيفاش يقولها، نعرفها بنيقه. كي تخرجوا من الحمام جايه كي شابو، كي تنشفوا شعركم ديروها باش ما يضربكمش الريح. كي تنشفوا شعركم ماشي السيشوار، كي تنشفوا شعركم بهذيك السربيته ديروها كيما زعما عندكم الشغل راكو دوشتوا ومن بعد موراها عندكم الشغل، ما يكفيكمش باش نشفوا شعركم. ولا كيفاه ديروا نشفوا شعركم بهذيك السربيته تاع الشعر، من بعد ديروا هذيك البليقه تلبسوها كي البوني ودخلوا كامل شعركم لداخل. حندي 6 لي سيرفييت بور لو فيزاج. بون هادوك اللي يكونوا بيان ديكوري. دوك نوري لكم وحده هذه شاتها لي ماما شحال شابه، نقولها ماما يعطيك الصحه. دوك نوريها لكم. هذاك واش شريت في الجهاز، تضحكوا عليا حبيتوا تضحكوا انا ثاني مازال ما بديتش. قالك حبيباتي كيفاش تجي، هذه شاتها لي ماما في لانيفرسير ديالي غير كيما 3 جوان. من بعد نوري لكم ندير لكم فيديو جور سبيسيال تاع واش شراوني بلانيزاسيون راني نستنى في الكادو من عند، على بالكم بلا ما نقول اللي راني نوجد كامل هذا باش نوريه لكم على ضربه. شوفوا واش جاب لي هاد الخطره، ان شاء الله باك يكون كاين امل في الكادو. لا علينا ما نطولش عليكم. هاي ليك هذيك لا سيرفيت كيفاش جايه لي شادها لي ماما، جايه ستيل تاع عرايس. انا عجبتني كامل، واش ما عجبنيش هذا فيلم تاع ازميرالدا بكري والله، غير تقول جيب هذيك ما فهمتش. كنت حابتها لو كان كيفاه هكذا جايه كامل هكذا، ومن بعد فيها هاد الدونتيل هذا الرقيق كاع يجي هنا في الغوز كلار. كانت مدابيه بصح مادام شراتها لي ما حبيتش نقول لها لا جو ما حشمت نقولها ما عجبتنيش. هي عجبتني في لا كولور، عجبتني في هاد لا ديكوراسيون، ما عجبنيش غير جيب تاع ازميرالدا هذا ما كانش ما عجبنيش فيها. ما تنشف مليح وحنينه حنينه حنينه بالبزاف. هاي ليك نفتحها لكم بسم الله. هاي ليك كيفاش تجي طويله. هذه تاع الشعر ولا تاع الوجه، هذه تاع الوجه تحطوها في صال دو بان ديالكم. هذه سبيسيالمون العروسه. هذه باغ اكزومبل هذه كي يجوكم ضيف ما تعطونهمش هذه، عطوا لهم واحد اخرين شروهم لهم سبيسيال لهذاك الشيء. لي سيرفيات اللي وريتهم لكم دوكا هاد 6 كيفاش يجوا تلقاوهم في باكي، يجوا 6 كاين يتباعوا 280 كاين 300,000 كاين حتى 600,000. ماشي شرط عليكم تشرو تاع 600,000 باسكو ما راكمش رايحين ديروا بهم كومبيتيسيون ولا شكون يربح شكون شابه. خيروا بك لي موديل شابين كيما هذه شحال شريتها ماما، هذه شريتها 35,000. شفتوا شحال شابه 35,000. باكي قال لها يجوا فيه 6 300,000. هذاك شفتوا في الشارع قال 300,000. اما في بير خادم ولا والله ما على بالي قالها 340,000. وصحتوا هذا تلقاوهم 250 280. نديكم عند اللي تلقاوهم عنده. ندو 3 لي سيرفيات بور لي بيي تاع الرجلين حاشاكم حاشا السامعين، ان باكيت سيرفيات بور لا زون انتيم. هذه المنطقه الحساسه. كي تدوشوا ولا كي تدخلوا حاشاكم لهذيك الجهه تمسحوا بهذوك لي سيرفيات ديالكم، يكونوا سبيسيالمون ليكم. هذوك ثاني ما تمدوهمش وما تسلفوهمش، ماشي تاع تسلف ماشي تاع مدان. ومن بعد هذه راني كملت الوزن تاع الحمام. دوك راني رحت للسورتي دبان اللي حنديه للزوج ديالي. لازم تدوروا سورتي دبان في هذيك الليله، دولو في البلو نوي في خيروش جو قولوا له لا كولور الا كان عنده سورتي دبان لازمش يكون بلا ميم كولور باش تكون ديفيرونس بيناتهم. ماشي دائما تشوفيه لابس هذاك سورتي دبان. قولوا له اسكو سورتي دبان عنده لا كولور كيفاش دايره ولا الموديل كيفاش داير باش ما تعاودوش تشرو له لو ميم موديل ولا ميم كولور. ما تنساوش تدو اون بواط ا سافون، هذيك البلاطه اللي تحطوا فيها الصابونات ديالكم، طابي تاع الحمام هذاك اللي تقعدوا عليه كي تروحوا تدوشوا راكي عروسه من بعد تروحي للحمام على بالكم كيفاه.
طاسه تاع الحمام والفوطه ديال الحمام. وهنا عندنا بوغ لي زانفيتي ديالنا الضيوف ديالنا راني كاتبه 2 جي باش نكتب 2 غروند سيرفيات. راني حاطه زوج بوغ لو كور، زوج كبار تاع الجسم، وزوج لي سيرفيات بوغ لي شوفي يكونوا اسورتي كي يجوا الضيوف ديالكم حطوهم لهم يدوشوا، يحبوا يدوشوا ولا يحشموا ولا عطولهم لي سيرفيات هادوك. نروحوا دوكا لي بوشيت ولا هادوك لي ساك بوشيت اللي تحطوا فيهم كلشي. راني حندي اون غروند حي على بوشات اون غروند بوشيت بوغ لي برودوي دو بان، لوازم الاستحمام، لي برودوي تاع اللي تستحموا بهم. وحده لا بوشيت تاع الماكياج ولا اون بتيت تروس. عندي هنا اون بتيت تروس بوغ لي سيشوار و ليسور ديالكم. كاين دي تروس سبيسيال باش تحافظوا على السيشوار ديالكم والليسور كي تدوه، باسكو كاين اللي يدو لوتيل في هذيك الليله سيشوار باش كي تدوشي تنشفي شعرك. كاين دي زوتيل وين تلقاو لتماك لي سيشوار بصح ايفا ميو تدو باسكو ساعه على ساعه ما يكونوش. راني كاتبه هنا اون بوشيت بور مون ماري. هذه صاحبه ماما اللي قالت لها الي اوبليغاتوار، جو انا ما كنتش دايرتها في حسابي. هذيك لا بوشيت واش ديروا له فيها؟ ديروا له جل دوش شامبوان ولا تنجمي ثاني تعطي له في هذيك لا بوشيت ديالك اللي غسلتي انتي بها. بور ماما على باليش انا راح نديرها له ولا لا بصح باينه بلي نحيها، نشوف ما يكفينيش البيدجي تاع الجهاز نحيها كامل. يقعد لنا دوكا الكوسميتيك ديالنا راني مقسماتو والماكياج ديالنا تاني راني مقسماتو، وكاين لي كادو في الاخير اللي تقدر تديهم العروسه الناس دارها. انا الفيديو تاع نهار اليوم راني كملتو ودرت لك الطلب ديالك الاخت الكريمه، نتمنى يعجبك ونتمنى تاني يعجبكم نتوما اخوات. نتمنى كنت خفيفه ظريفه على قلبكم وما كنتش صامته وما صمتهاش عليكم ولا هضرت بالبزاف. نتمنى يعجبكم الفيديو، ادخلوا لي في كومونتير وتخلوا لي تاني في كومونتير واش راكم حابين نزيد ندير لكم. وصفات التبييض، المناطق الحساسه ولا تحت الابطين ولا اي حاجه حبيتوها خلوها لي في كومونتير. كاين واحد الوصفه حبيت نفيدكم بها، قالها لي خويا تدخل الكرش، هي كيفاش تحتاجوا شلاضه والقارص. بصح والله ما نكذب عليكم ما عرفتش كيفاش قال لي ترحيهم ولا تاكليهم هكذاك، ما قاليش الوقت ديالهم. بصح كي نجيبها ماشي نجيبها جو كي يدخل العشيه ان شاء الله باذن الله نقول له وغدوه ولا كتب ربي باذن الله نديرها لكم سما ما يكون غير خاطركم. انا حقت نهايه الفيديو تاع نهار اليوم، نتمنى يعجبكم وتشاركوا الاصدقاء ديالكم به. ما تنسوش برك تدعموني بلايك وتشتركوا في القناه بالضغط على زر صابوني وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. ما تنسوش برك تبارطاجيوه باش يلحق الاكبر عدد ممكن هاد لا فيديو ويتعرفوا الناس على القناه او ميم طون تاني يستفادوا بها. مع اللي غير نقول لكم نلقاكم فيديوهات اخرى في اجزاء اخرى من بون يكونوا قعدوا واحد 3 اجزاء تاع الجهاز. نلقاكم ان شاء الله في الاعداد القادمه من هذا لا فيديو تكون تكميله ليه. ما اللي غير نقول لكم تهلاو بزاف في روحكم، نحبكم بزاف حبيباتي، باي باي.